بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد أخرج نتائج الفكر لأرباب الحجة وحط عنهم من سماء العقل كل حجاب من سحاب الجهل حتى بدت لهم شموس المعرفة رأوا مخدراتها منكشفة نحمده جل على الإنعام بنعمات الإيمان والإسلام من خصنا بخير من قد أرسل وخير من حذا المقامات العلا محمد سيد كل مقتفى العربي الهاشمي المصطفى صلى عليه الله ما دام الحجاب يخوض من بحر المعاني لجاجا وآله وصحبه ذوي الهدى من شبه بأنجم في اتدا وبعد فالمنطق للجنان نسبته كالنحو للسان فيعصم الأفكار عن غي الخطا وعن دقيق الفهم يكشف الغطاء فهاك من أصوله قواعدا تجمع من فنونه فوائدا سميته بالسلم المنورق يرقى به سماء علم المنطق والله أرجو أن يكون خالصا لوجهه الكريم ليس قالصا وأن يكون نافعا للمبتدي به إلى المطولة يتدي